روى الإعصار بركانا عن الطا بزلزال من العليا أحطا، يرج كواكب الأكوان رجا ويشطر كوكب الأرضين شطا، وأصعب ما يكون من القوافي على الأدباء والشعراء كالطا، وحين دعوته لمديح طه بكى شوقا وهط الشعر هطا، فكان لغيره صلدا ولكن يموج لأحمد دررا وخطا، بمدح محمد خير البرايا وأعظم في الورى من ذاق إقطا، له شرح الإله تعالى صدرا وعنه الوزر والسوآت حطا، له رفعت يد الرحمن ذكرا وقد بسطت عليه الفضل بسطا، سخي النفس سح اليد لو لم تكن في الكف إلا الروح أعطى، يزيد سخاءه في كل يوم إذا زادت قلوب الخلق قحطا، به جاء الإله بخير دين لينذر خلقه عربا وقبطا، فقام العذق يشهد صدق طه ولا عجب إذا استنطقت خمطا، ومن في الأرض والسموات قروا سوى من ظل في الدنيا وشطا، نبي رحمة للخلق طرا تئط ببره الأكوان أطا، فمنه الشمس تخجل إن تبدى وإن ينظر إليه البدر طأطى، لقد عرج السماء فزاد عزا وحاز المجد للعليا تخطى، وقد زكاه رب العرش فضلا فلم يحدث مدى الأيام غلطا، ولم تروي شفاه الدهر يوما بأن محمد المعصوم أخطأ، طبيب طيب طبنا وطابت بطيبه طيبة للطيب أعطى، براكين بها حمم وخصف وزلزال على الدنيا توطأ، لقد غضب الإله على البرايا سوى من كذب الواشي وخطأ، وقد لعن المهيمن كل قرد أساء إلى الرسول ومن تواطأ، تمال الكفر في شرق وغرب على المختار تشويها وغمطا، وفينا قادة تدعى ولكن وفينا قادة تدعى وكلا لخدمة سيد الأنذال لطا، حبيس الرأي قد أعياه صمت وفي الإعلام أفاك وصلطة، إذا داسوا المشاعر قال غضوا نواظركم وخذلنا وبطا، تناسى المسلمون رسول رب فصاروهم وأهل الكفر فسطا، تناسوا ملحدا كالكلب يعوي ويقذفوه أبوالا وغيطا، ذباب طار في خبث ورجس ذباب طار في خبث ورجس ويحسب أنه للفلك نطا، يسب محمدا وحر قلبي من البهتان والإفك المبطا، تمرغ بالمزابل والبلايا وشط إزاره المشؤوم شط، ليحجب سبحان الباهي بشطر وألقى كي يغطي الشمس مرطا، مهين هين دنس زنيم حليف الزور أفاكا عنشطا، يقيء رجيعه ويقول بهتا ويشتم عرفنا الزاكي سخطا، ويشتم خير خلق الله طرا وأكرم من على الغبرة توطا، فمهلا إنني رعد القوافي وضرغام يرى المكرون قطة، ولست أرى فرنسا العهر إلا كنيفا يملأ الساحات غوطا، أنا البركان والزلزال شعري وفي الأحشاء أهوال تشطى، بحور الشعر للمختار هاجت وموج مشاعري للأرض غطى، صواعق غيرتي تنهد منها حصون والقلاع تخر سقطا، أسل الموت من غمد المنايا وأسقي الكفر آباء ونبطا، سلاح الشعر والرحمن حسبي وروح القدس يقشطهن قشطا، على الأنجاس سل الله سيفا وهل يغني من الجبار حوطا، إذا هاجت بحور الشعر طمت فلا تبقي من الواشين رهطا، فتجتث العروش من الصياصي وتكشطهم من الغبراء كشطا، أيهزأ بالنبي البر غاو بريد العهر للشيطان ممطا، فوا عجباه من جعل حقير على العلياء في كف تنطا، يشير بكفه الشلاء سخفا ويحسب أنه للنور غطى، تربى بين أحضان البغايا يعط الرجس والأدناس عطى، فماذا في الرسول سيزري قرد فرنسي رمته البغي سقطى، بلا نسب فليس سوى رقيع وقد أخذوه من ربوه لقطى، تناديه العباد حفيد قرد وقد عرفوه للخنزير سبطى، حفيد الرجس قئت القيح إفكا ويخرج فوك عند القول غوطى، رضعت الرجس من ثدي البغايا وقد حملتك في الأحشاء شمطى، طعنت بخير من أمسى وأضحى وأعظم من حوى رزقا وأعطى، ولو وزن اليهود مع النصارى ما لما ساوون في نعليه خيطا، أثاروا ذكره في الأرض حقدا فعم عبيره الدنيا وغطى، لقد ملأ الوجود سنا وطيبا ووطد حكمه عدلا وقسطا، أتى والأرض والثقلين تحيا كأعمى يخبط الظلماء خبطا، فسل الصبح من غمد الليالي وفك القيد والجهل المغطى، به جاء الإله بخير دين لينذر من عن الرحمن شطا، فربانا على دين قويم فكنا أمة في الناس وسطى، وأصبحنا على الدنيا ملوكا قطعنا في العلا والمجد شوطا، ركبنا صهوة العليا وصلنا لأقصى بقعة في الأرض توطا، يقول زعيمنا للسحب جودي وما يخشى بأي الأرض حطا،
يسلمه خراج الأرض كسرى ويدفع جزية الرومية قسطى. فوا أسفي على قومي وحزني على الأمجاد والعز الموطأ. وأما خير من ولدته أنثى وأكرم سيدا أسدى وأعطى، فقد آوى إلى ركن شديد عزيزا حاط بالأكوان حوطا. كفاه عداءه المولى فقامت تحيك العنكبوت عليه خيطا. فقربه وسماه حبيبا، وفي الأخرى لواء الحمد أعطى. دعاه الله رب العرش شوقا فجاز السبع تحت العرش حطا. فحاز مكانة بل نال عزا وليس سواه هذا الفخر يعطى. فجاز الشمس وانتعل الثريا بمعراج على الجوزة تخطى. سمى السموات واستعلى المعالي إلى الأعلى العلي وما تباطى. فجاوز سدرة وسما علوا على الروح الأمين وما تمطى. ففاق الخلق منزلة وقدرا وفوق الفوق والآفاق حطى. فحياه الكريم وقد أعدت من الإجلال والتقدير بسطى. زرابي المكارم واللآلق بها نسجت وقيل له بهاطى. تجلى ذو الجلال له بنور تغشاه فخر له وطاطى. فأدنى عبده وله تدنى كقاب القوس أو ينقصه صوتا. فأكرم عبده جودا وفضلا وأهله وكرمه ليعطى. وسام القرب والسبع المثاني وخمسا أصبحت للدين شرطا. أراه الآية الكبرى عيانا وأنزل آمن المختار خطا. وأبصر أعظم الآيات لما أزاح الحجب والستر المغطى. فإن تقرن فضائله ببحر رأيت البحر جانبها كسمطا. ولا تقدر له قدرا ولكن قل العليا تليق به كممطا. طمت بطموحه الطماح طولا طباع الطامحين فما تحطى. وتحكي فضله السبع المثاني كما السبع الطوال بها تواطى. تعاضدهن طاسين ميم طاها وياسين وطاسين وكمطى. فمن راموا مكانته أهم بما لا يبلغ الثقلان قرطا. ومن سبوا سيادته خذوهم إلى المشفى عسى يجدون صعطا. معاذ الله أن تحصى وحاشى مناقبه بتنوين ولاطا. تتيه بوصفه الأشعار فخرا ويطرب سجعها يبسا وخوطا. فماذا يقول مادحه وربي تولى مدحه في الذكر خطا. يردد اسمه في كل فرض وأصبح حبه للدين شرطا. عليه الله صلى كل حين كما وضعت على الكلمات نقطة. وصلى الله وسلم على سيدنا نبينا محمد.